السلام عليكم وأهلا بيكم في فيديو جديد. في تاريخ 3 يونيو من سنة 2019 واللي كان بيوافق يوم 29 من شهر رمضان، كان في شخص عايش في بناية سكنية في خلال الساعات الأولى من نهار اليوم متجه لمكان عمله. وفي أثناء ما كان نازل على السلم لاحظ إن باب الشقة لواحدة من جيرانه اللي كانت عايشة في نفس البناية كان مفتوح، ولما بدأ إنه ينده عليها وينده باسم أولادها ما كانش في أي حد بيرد عليه. الشخص ده كان عارف إن السيدة عايشة في الشقة هي وأولادها لوحدهم، ولأنه ما كانش حابب إنه يفتح الباب أو يقتحم عليهم خصوصيتهم، وكان بيعتقد إنهم نسيوا الباب مفتوح في أثناء الليل، قرر في الوقت ده إنه يطلع لزوجته مرة تانية علشان يطلب منها إنها تنزل معاه وتخبط على الباب وتطلب من صاحبة الشقة إنها تقفل الباب. في الوقت اللي الزوجة نزلت فيه معاه حاولت إنها تنده باسم صاحبة الشقة ولكنها ما كانتش بترد، ولما فتحت الباب ودخلت لجوه زوجها انتظر في الخارج، ولكن بعد دخولها بثواني معدودة الزوج اتفاجئ بإن زوجته كانت بتصرخ بأعلى صوتها. ولما دخل وراها علشان يشوف ايه اللي بيحصل اكتشف ان صاحبة الشقة وابنها الاتنين كل واحد فيهم كان مربوط على كرسي، وكان واضح ان في شخص دخل عليهم في اثناء الليل وانهى حياتهم. ولان المشهد كان صادم بالنسبة لهم وما كانوش فاهمين يقدروا يتصرفوا ازاي، قرروا في الوقت ده إنهم يتصلوا فورا بالشرطة علشان يجوا ويشوفوا إيه اللي بيحصل. استعدوا علشان هتسمعوا تفاصيل حكاية فريدة جدا من نوعها، وقدرت إني أجمع تفاصيلها من واحد من وكلاء النيابة اللي كانوا بيشرفوا على التحقيق، واللي مشكورا سرد لي كل التفاصيل الكاملة عن الأحداث اللي حصلت في الواقعة. علشان تعرفوا إيه الحكاية تابعوا معايا الفيديو للنهاية. بتدور أحداث قصتنا في مصر، وتحديداً في مدينة العاشر من رمضان التابعة لمحافظة الشرقية. الشرطة لما وصلها البلاغ من الجار وزوجته كانوا بيبلغوا إن الأشخاص اللي ساكنين في الشقة واللي كانت الأم وأولادها سوريين الجنسية. فوراً أفراد الشرطة اتحركوا لهناك وبدأوا إنهم يفحصوا المكان وأعلنوا البيت مسرح للجريمة. ولكن الأزمة اللي كانت بتواجههم في الوقت ده إن كان في طفلين تانيين موجودين جوه البيت واللي كانوا أبناء السيدة اللي تم إنهاء حياتها. في الوقت ده أفراد الشرطة ما كانوش قادرين يخرجوا الولد والبنت من الداخل، لأن بكل أسف الواقعة تمت في صالة البيت، ولو كانوا خرجوهم الولد والبنت كانوا هيشوفوا الحالة اللي أمهم وأخوها كانوا فيها. وعلشان كده قرر أفراد الشرطة إنهم يغموا عينيهم بقطعة من القماش وخرجوهم وودوهم لبيت واحدة من الجيران. في خلال الوقت ده أفراد الشرطة استدعوا صاحب الشقة واللي كانت السيدة وأولادها مأجرين الشقة منه علشان يعرفوا اسمها ولو يعرف عنها أي تفاصيل. في الوقت ده صاحب الشقة لما وصل قال لأفراد الشرطة إنه ما عندوش معلومات كتير عنها، وإن كل اللي مثبت في عقد الإيجار بإن اسمها مريم الصباغ، ومن خلال بيانات جواز سفرها توصل أفراد الشرطة إنها كان عمرها في وقت أحداث الواقعة 33 سنة. أفراد الشرطة لما كانوا بيحققوا مع الجيران علشان يعرفوا مين أولادها وأسمائهم إيه وأعمارهم إيه، عرفوا في الوقت ده إن أكبر أبناء مريم كان اسمه موسى، وكان عمره في وقت أحداث الواقعة 12 سنة، والابن الأوسط لمريم كان اسمه هارون وكان عمره في وقت أحداث الواقعة 10 سنوات، وأصغر الأبناء كان اسمها نجاة وكان عمرها في وقت أحداث الواقعة 6 سنوات. الشرطة في الوقت ده بدأوا إنهم يدوروا في البيت على أي آثار للبصمات أو السلاح اللي تم بيه إنهاء حياتهم، ولكن في الوقت ده ما لقوش ولا أي آثار للبصمات ولا أي شيء يقدروا يستدلوا منه على الجاني. بمعنى إن اشتباههم في الوقت ده كان بإن الجاني كان عامل حسابه ووصل للبيت وكان لابس في إيده قفازات، بالإضافة إن الباب ما كانش فيه عليه أي آثار اقتحام. وده أكد لأفراد الشرطة إما إن الشخص اللي دخل لجوه البيت كان معاه مفتاح، أو إنه حد من جوه البيت هو اللي فتح له بنفسه الباب. وده معناه إن ممكن يكون الأشخاص اللي عايشين جوه البيت على معرفة بالجاني. من بداية بحث أفراد الشرطة في مسرح الجريمة استبعدوا تماما فكرة إن يكون الجريمة تمت بدوافع السرقة، لأن البيت كان بيت بسيط جدا وكان واضح إن مريم وأولادها حياتهم على قدها. وعلشان كده فكرة إن حد يدخل البيت بدافع السرقة كانت فكرة مستبعدة تماما بالنسبة لهم. وكمان كل شيء كان موجود في مكانه، تليفون مريم وتليفون ابنها موسى كانوا الاتنين موجودين في غرفة من غرف البيت، وكمان لقوا مبلغ مالي
كان محطوط على ترابيزة في الصالة، والمبلغ ده كان حوالي 275 جنيه. أفراد الشرطة لما نقلوا أجساد الضحايا للطب الشرعي علشان يتم فحصهم، في الوقت ده رجع لهم تقرير الطب الشرعي بأن الاتنين تم إنهاء حياتهم عن طريق شق حلقهم من الطرف للطرف. ولكن كان واضح إن كان في اعتداء بالضرب عليهم قبل إنهاء حياتهم، وخاصة مريم. وكمان اتضح من خلال تقرير الطب الشرعي إن كان في بعض آثار المقاومة، ولكن مريم ما قدرتش إنها تاخد أي أثر للجاني تحت أظافرها، وده بسبب إن أظافرها كانت قصيرة بطريقة مبالغ فيها. وكمان تقرير الطب الشرعي ورد فيه إن آثار المقاومة اللي كانت على جسد مريم كانت كلها على ظهرها، وكأن الشخص اللي كان بيعتدي عليها بالضرب كان بيضربها في ظهرها مش في وشها. وده كان أمر غريب جدا ومش مفهوم بالنسبة لأفراد الشرطة. التقرير ورد فيه إن مريم تلقت بعض الضربات في الوجه مباشرة، ولكن أغلب الضربات كانت على ظهرها مش في وشها. أما عن ابنها موسى فما كانش فيه أي آثار مقاومة عليه، وكان من الواضح إن الولد تم مهاجمته فجأة، وتم ربطه بعد كده على الكرسي، وبعدها تم إنهاء حياته. وكمان ورد في تقرير الطب الشرعي احتمالية بأن الهجوم تم على مريم بدافع الاعتداء عليها. من بداية دخول أفراد الشرطة شافوا إن مريم ملابسها كانت شبه ممزقة من الجزء العلوي، وده وصلهم لاحتمالية بأن كان في شخص دخل البيت وكان بيحاول إنه يعتدي على مريم. وفي الوقت اللي كانت بتحاول إنها تقاومه، ابنها موسى صحي من نومه، ولما كان بيحاول يدافع عن أمه الشخص ده قدر يسيطر عليهم هما الاتنين، ربطهم في الكرسي. ولأنهم ممكن يكونوا اتعرفوا عليه وعلى ملامحه، قرر إنه ينهي حياتهم ويهرب بسرعة من البيت. ولكن في الوقت ده مجموعة من أفراد الشرطة كانوا بيقولوا إن مستحيل شخص واحد يقدر إنه يسيطر على الأم وابنها في نفس الوقت ويربطهم بالصورة اللي كانوا مربوطين بيها، وخاصة إنهم كانوا مربوطين بإحكام شديد جدا. وكانت الاحتمالية اللي حاطينها في الوقت ده إن الهجوم حصل على مريم وابنها موسى من أكتر من شخص. في الوقت ده راح أفراد الشرطة لبعض من الجيران اللي كانوا محيطين بشقة مريم، وبدأوا إنهم يسألوهم إيه التفاصيل اللي يعرفوها عن مريم وأولادها. كل اللي قالوه الجيران في الوقت ده إن مريم هي وأولادها الثلاثة انتقلوا للحياة في الشقة اللي كانوا عايشين فيها من 4 سنين فاتوا، وإنها كانت شخصية منعزلة تماما عنهم، ما كانتش بتحب الاختلاط، وكانت هي وأولادها بيخرجوا وبيدخلوا مع بعض وما بيحاولوش إنهم يختلطوا بالجيران. وفي نفس الوقت صرح بعض الجيران إن كل المعلومات اللي يعرفوها عن مريم إنها بتحاول تعيل نفسها وتعيل أولادها من خلال إنها بتصنع بعض المخبوزات والحلويات في البيت، وبترسل ابنها موسى علشان يبيعهم في الشارع، وإن هي دي كل المعلومات اللي قدروا يدلوا أفراد الشرطة عنها. في الوقت ده واحدة من الجيران قالت لأفراد الشرطة إن مريم كانت مقربة من واحدة من جيرانهم واللي كانت عايشة في نفس المحيط اللي كانوا عايشين فيه. هي ما كانتش عايشة في نفس البناية السكنية، ولكن البناية اللي كانت بتسكن فيها بتبعد عنهم بحوالي بيتين. في الوقت ده لما سألهم أفراد الشرطة مين السيدة دي، قالوا لهم إن السيدة دي معروفة في المنطقة باسم الحاجة إجلال، وإنها في الستينات من عمرها. ولما سألوهم مين اللي عايش مع الحاجة إجلال، قالوا الجيران في الوقت ده إن الحاجة إجلال من بداية ما سكنت في المنطقة وهي عايشة لوحدها تماما، عندها أولاد، ولكن أولادها مسافرين للخارج وبيترددوا عليها في أجازات كل فين وفين. ومن بداية ما مريم انتقلت للمنطقة اتعرفت هي والحاجة إجلال على بعض، ونشأت ما بينهم علاقة لدرجة إن الحاجة إجلال كانت بتعتبر مريم زي بنتها وبتعتبر أولاد مريم زي أحفادها. طبعا أفراد الشرطة في الوقت ده اتوجهوا فورا للحاجة إجلال وبدأوا إنهم يسألوها إيه اللي هي تعرفه عن مريم وأولادها. الحاجة إجلال كانت في حالة سيئة جدا، كانت بتبكي وما كانتش مصدقة التفاصيل المرعبة اللي مريم وأولادها اتعرضوا ليها، حتى إن أولاد مريم المتبقيين سكان المنطقة والجيران نقلوهم لبيت الحاجة إجلال لأن الأولاد كانوا خايفين جدا وكانوا حاسين بالأمان وهم معاها. أفراد الشرطة في الوقت ده حاولوا يهدوا الحاجة إجلال علشان تسرد لهم أي معلومة تعرفها عن مريم يمكن يقدروا من خلالها يتوصلوا للجاني. الحاجة إجلال في الوقت ده قالت لهم إن مريم انتقلت للحياة هي وأولادها في المنطقة اللي كانوا عايشين فيها في سنة 2015، وفضلت قاعدة هناك كام شهر وكانت ما بتتعاملش مع أي حد. وبحكم إن الحاجة إجلال عايشة لوحدها تماما، في يوم من الأيام في شهر رمضان قررت إنها تروح وتتعرف على مريم، ولكن ما كانتش حابة إنها تتطفل عليها. قررت إنها تعد وجبة الإفطار، وراحت قبل ميعاد المغرب مباشرة خبطت على باب مريم وعرفتها بنفسها، وقالت لها إنها عايشة معاهم في نفس الحي. ومريم بالفعل كانت عارفاها وكانت بتشوفها في المنطقة. طلبت الحاجة إجلال في الوقت ده من مريم
إنها تاخد أولادها وتقفل باب بيتها وتروح معاها للبيت علشان يفطروا سوا. مريم كانت بتحاول إنها تشكرها بطريقة مهذبة، ولكن الحاجة إجلال أصرت عليها وقالت إن مريم ما كانتش حابة إنها تحرجها. وبالفعل خرجت هي أولادها واتجهوا لبيت الحاجة إجلال وقعدوا مع بعض وتناولوا وجبة الفطار. وقالت الحاجة إجلال إنهم بعد ما فطروا وقعدوا أكلوا شوية حلويات ولعبت مع الأولاد، في الوقت اللي كانت قاعدة فيه هي ومريم لوحدهم بدأت إنها تسألها إيه قصة حياتها، وإيه اللي خلاها عايشة لوحدها مع أولادها، وإيه السبب اللي علشانه اتوجدت في مصر في المنطقة دي على وجه التحديد. وبدأت مريم في الوقت ده تقول للحاجة إجلال قصة حياتها من البداية. مريم قالت للحاجة إجلال إنها بتنتمي لأسرة من الأثرياء في سوريا، وإن أسرتها كانوا عايشين في منطقة دمشق وكانوا بيعملوا في التجارة. وقالت إنها كانت البنت الوحيدة وآخر العنقود على 7 إخوات شباب، وتقدروا تقولوا بالبلدي كده إن أبوها كان حاططها على راس البيت كله، كان بيتعامل معاها أفضل معاملة. أي شيء مريم كانت بتطلبه كان وكأنه أوامر وسيف على رقبة كل شخص عايش في البيت. وعاشت مريم حياة سعيدة جدا في بيت أسرتها. وبعد ما انتهت من دراسة المرحلة الثانوية في الوقت ده قررت إنها تروح وتاخد دورة تعليمية إنها تحترف فيها صناعة الحلويات والمخبوزات. ولما عرضت الأمر على أسرتها إخواتها كانوا رافضين الفكرة نهائيا، وكانوا بيقولوا إنها تقدر تتعلم الأمور دي من أمها ومن قرايبها وإنها مش محتاجة إنها تاخد دورة تدريبية. ولكن مريم لما راحت واتكلمت مع أبوها قالت له إنها عايزة تتعلم الأمر بطريقة احترافية، وأبوها زي ما قلت لكم ما كانش بيقدر يرفض لها طلب. وافق على طلبها وألحقها بنفسه في الدورة التدريبية. وفي أثناء ما كانت مريم في دورتها التدريبية اتعرفت هناك على شخص واللي كان مهم جدا في حياتها. الشخص ده كان اسمه عمار، وكان هو المسؤول عن تدريب مريم في دورة المخبوزات والحلويات. في البداية حصل ما بينهم إعجاب لأن مريم كانت بنت جميلة جدا، وعمار الكل كان بيشهد له بأنه شخص مهذب ومحترم. مريم بتقول للحاجة إجلال إنه ما حاولش إنه يتكلم معاها ولا إنه يتجاوز معاها بأي شكل، وكل اللي كان ما بينهم في الوقت ده هو عبارة عن نظرات مش أكتر. ومع مرور الأيام وفي خلال ما مريم كانت في الدورة التدريبية بدأت إنها تتعرف أكتر على عمار، وعرفت إنه أسرته أسرة بسيطة عايشين في حلب، وإنه مش شخص ثري زيها ولا زي أسرتها، ولكنها كانت شايفة فيه شخص محترم. ومع مرور الوقت ابتدت تشوف فيه إن هو ده الشخص اللي حابة تكمل معاه بقية حياتها. مريم قالت للحاجة إجلال إنها شافت عمار لأول مرة لما التحقت في الدورة التدريبية تحديدا في سنة 2005. وفي يوم من الأيام وقبل ما تنتهي الدورة التدريبية قرر عمار إنه يستجمع كل شجاعته وراح وصرح لمريم إنه معجب بيها وحابب إنه يتزوج منها. ولما وافقت مريم على طلبه راح مباشرة لبيت أسرتها بدون ما يضيع أي وقت، وراح واتكلم معاهم وقال لهم كل ظروفه وإنه حابب يتزوج من بنتهم. طبعا بمجرد دخول عمار في المشهد قامت الدنيا وما قعدتش. إخوات مريم كانوا رافضين الأمر نهائيا. أبوها كان ممكن يلين بعض الشيء، ولكن إخوات مريم السبعة في الوقت ده كانوا بيشحنوه ضدها وكانوا بيقولوا له إنهم مستحيل يزوجوا أختهم من واحد على قد حاله، وإنها من المفروض إنها تتزوج من شخص في نفس مستواهم، إما إنه يكون قريبهم أو إنه يكون على معرفة بيهم. وبدأوا إنهم يزرعوا في عقل أبو مريم فكرة بإن عمار جاي يتقدم لها لأنه طمعان في ممتلكاتها وحابب إنه يتحصل على الميراث من بعد وفاته. وبكل أسف في الوقت ده إخوات مريم قدروا يقنعوا أبوهم بكل الأفكار اللي كانوا بيحطوها في راسه. في الوقت ده مريم كانت حزينة جدا لرفض أسرتها، ولكن عمار على الجانب الآخر كان بيطمنها وكان بيقول لها إنه مش هيستسلم أبدا، وإنه هيثبت لأبوها بالدليل القاطع والإخواتها السبعة بإنه بيحبها لشخصها وإنه مش عايز من وراها أي شيء. كان بيتقدم ليها مرة ورا مرة، وفي كل مرة كانوا بيهنوه وبيبهدلوه وبيطردوه حرفيا بره البيت. في الوقت ده عمار لجأ لبعض المشايخ اللي كانوا في المنطقة وبعض الكبار في مدينة دمشق، وكانوا بيحاولوا إنهم يتوسطوا ليه عند أسرة مريم بإنهم يوافقوا إنهم يزوجوه منها. ولكن رجع ليهم الرفض مرة تانية، وإن الأسرة في الوقت ده أصرت على رفضها أكتر وأكتر، وبالأخص أبو مريم، لأنه كان شايف إن عمار وكأنه بيتحداه. ما كانش شايف في الموضوع إن عمار متمسك ببنتهم، هو بدأ إنه يقتنع تمام الاقتناع بفكرة أولاده السبعة اللي زرعوها في عقله بإنه طمعان فيهم. وعلشان أبو مريم وإخواتها يتأكدوا من إن الموضوع انتهى تماما بدأوا في الوقت ده يحاولوا يعدوا زواج ليها في أسرع وقت، وإن الزواج ده كان المفروض هيتم ما بينها وما بين واحد من أولاد عمها. بالفعل بدأوا إنهم يتمموا مراسم الزواج وأعلنوا خطبتها على واحد من ولاد عمها. مريم ما كانتش قادرة تتحمل أكتر من كده،
فضلت تحاول تتكلم مع أبوها وأمها وتقنعهم بإنها مش حابة تتزوج من ابن عمها وإنها بتحب عمار وعايزة يكون شريك حياتها، ولكن هم ما كانش عندهم استعداد يسمعوها. وهنا قررت مريم في يوم من الأيام إنها تجمع كل أغراضها وتروح لعمار وتهرب معاه. طلبت منه إنهم يروحوا لبيت أسرته علشان يقيموا هناك بعيد تماما عن دمشق، وقالت إن عمار في البداية ما كانش متقبل الفكرة وكان حابب إنها ترجع مرة تانية لبيت أسرتها، ولكنها في الوقت ده هددته بإنه لو ما راحش معاها وتزوج منها ورجعها لبيت أسرتها إن العواقب هتكون وخيمة، وإن عمرها ولا هتكون ليه ولا هتكون لغيره. في الوقت ده قالت إن عمار كان خايف على حياتها وسلامتها أو إنها تنفذ تهديدها ليه، وقبل بإنه ياخدها لبيت أسرته في حلب علشان يعيشوا هناك. وتم زواج مريم وعمار في سنة 2006. في الوقت ده مريم كان عمرها 20 سنة وعمار كان عمره 26 سنة، وعاشوا الاتنين مع بعض حياة بسيطة، ولكن مريم بتقول للحاجة إجلال إنها كانت حياة سعيدة. وبعد مرور شهور على زواجهم اكتشفت مريم إنها حامل في طفلهم الأول، وأنجبت أول طفل ليهم في سنة 2007 وسموه موسى، واللي كان بالمناسبة على اسم أبوها. وفي سنة 2009 أنجبت مريم طفلهم الثاني واللي سموه في الوقت ده هارون، وكان عمره في وقت أحداث الواقعة 10 سنوات. ومريم كانت بتقول للحاجة إجلال إنها كانت عايشة حياة سعيدة جدا مع زوجها وأولادها، وحست إن أسرتها تقبلوا الحياة اللي كانت عايشاها وإنهم إما نسيوها أو اتبروا منها، ولكن على أي حال هم كانوا سايبينها في حالها وما بيحاولوش إنهم يتعرضوا ليها، لحد ما حصلت الأزمة السورية في سنة 2011. في الوقت ده مريم كانت بتحكي إن حلب كان بيتم قصفها بصورة غير عادية وإنها اتأثرت بشدة، ولكن مش دي الأزمة اللي ضربت حياة مريم وأولادها. في منتصف سنة 2012 زوج مريم عمار خرج من البيت في يوم من الأيام واختفى فجأة، ومفيش أي حد كان عارف هو راح فين. ما تمش الإعلان عن وفاته رسميا ولا كان معلن بأنه تم اعتقاله في أي سجن من السجون. وفضلت مريم تدور عليه لفترة طويلة استغرقت شهور، ولكن ما كانش فيه أي أثر لزوجها عمار. وفي الوقت ده بدأ بعض المحيطين والجيران بمريم ينصحوها بأنها لازم تسيب المنطقة فورا، لأن حياتها وحياة أولادها في خطر، ولو فضلت قاعدة ومنتظرة إن زوجها يرجع ليها مرة تانية في احتمالية إنه يكون توفى وفارق الحياة، وإن وجودها في حلب أكتر من كده بيعرض حياتها وحياة أولادها للخطر. وخاصة إن مريم بعد اختفاء زوجها مباشرة اكتشفت إنها حامل في طفلتهم الثالثة، ويمكن ده السبب اللي خلى مريم تفكر إنها تخرج فورا بره سوريا. في الوقت ده نصحها المحيطين بيها إنها تتجه لمصر وتحاول إنها تستقر هناك، ووعدها بعض الأشخاص اللي كانوا مقيمين في سوريا في الوقت ده بإن لو ظهر أي خبر عن عمار إنهم فورا هيتواصلوا معاها، ولكن كل اللي مطلوب منها إنها تمدهم برقم تليفونها. وحكت مريم للحاجة إجلال إنها وصلت بالفعل لمصر في بدايات سنة 2013، وبعد وصولها بفترة قصيرة لا تتعدى الشهرين أنجبت طفلتها الثالثة، واللي في الوقت ده سمتها نجاة، وكان عمرها في وقت أحداث الواقعة 6 سنوات. في الوقت ده طرح أفراد الشرطة السؤال على الحاجة إجلال: هل بتعتقد إن مريم ممكن كانت على علاقة بأي شخص اختلفوا مع بعض لأي سبب من الأسباب وعلشان كده قرر إنه ينهي حياتها، أو لو إنها عندها فكرة بإن في شخص من الرجال بيتردد على بيتها؟ الحاجة إجلال لما سمعت الكلام ده قالت لهم مستحيل، مريم عمرها ما تعمل أي شيء زي ده، هي كانت بنت محترمة ومتدينة. في الوقت ده أفراد الشرطة قالوا لها ممكن الشخص ده كان بيتقدم لها رسميا وإن الموضوع ما فيهوش أي شيء بطال لا سمح الله، ولكن الحاجة إجلال وضحت ليهم بإن مريم في مرة من المرات قدم ليها شاب واللي كان عايز إنه يتزوج منها ويرعاها ويرعى أولادها، ولكن مريم رفضت الأمر تماما. ولما الحاجة إجلال سألتها إيه السبب اللي بترفض علشانه، قالت لها مريم إنها لسه عندها أمل إن زوجها يكون على قيد الحياة، وإنها حابة إنه لما يرجع يلاقيها منتظراه وإنها لسه على العهد اللي ما بينهم. وكمان قالت لها إن ابنها عمره 12 سنة وعلى حد وصفها إنه راجل ما ينفعش إنها تدخل عليه راجل غريب حتى لو اتأكدت بإن أبوه توفى. المشكلة إن المحققين بعد ما خلصوا كل الكلام اللي حكته لهم الحاجة إجلال حسوا إن كل الكلام ده مش مفيد بالنسبة لهم بالمرة. هم عرفوا عن حياة مريم ما قبل الجريمة، ولكن السؤال دلوقتي الجريمة اللي تم فيها إنهاء حياتها وحياة ابنها الكبير حصلت إزاي؟ ومين الشخص المتورط فيها؟ زي ما قلت لكم إن الاحتمالية كانت مرجحة من أفراد الشرطة إن اللي ارتكب الجريمة إما رجل أو أكتر،
لأن زي ما ورد في تقرير الطب الشرعي بإن كان بيعتقدوا وبيرجحوا بقوة إن كان في محاولة اعتداء على مريم قبل إنهاء حياتها. قرر أفراد الشرطة في الوقت ده إنهم يفحصوا كل سجلات الأشخاص المسجلين بالقضايا المشابهة ويشوفوا لو أي شخص منهم كان متورط في الأمر ولا لأ. ومر يومين كاملين وأفراد الشرطة مش قادرين يحققوا أي تقدم في ملف القضية، وفي الوقت اللي كانوا مش عارفين يبدأوا منين، وفي أول أيام عيد الفطر من سنة 2019 وصل ليهم لمركز الشرطة سيدة، ولما دخلت لهناك قالت لهم إنها عندها تفاصيل مهمة جدا هتفيدهم في التحقيقات في قضية مريم وابنها. ولما سألوها إيه المعلومات اللي عندها قالت لهم مباشرة وصراحة وبدون أي لف ولا دوران إن زوجها هو اللي كان بيحاول يعتدي على مريم وأنهى حياتها وحياة ابنها. أفراد الشرطة طبعا الخبر نزل عليهم زي الصاعقة، قدامهم سيدة بتبلغ عن زوجها وبتقول إن هو اللي ارتكب الجريمة. طلبوا منها في الوقت ده إنها تعرفهم بنفسها وتقول لهم إيه صلتها بمريم وليه هي جاية توجه الاتهام لزوجها. قالت لهم إن اسمها صباح وعمرها في وقت أحداث الواقعة كان 35 سنة وإنها متزوجة من شخص اسمه سعيد واللي كان عمره في وقت أحداث الواقعة 40 سنة. أفراد الشرطة قالوا لها هل أنت واثقة من الكلام اللي بتقوليه ولا أنت جاية تقولي بعض الكلام الكاذب عن زوجك علشان تورطيه في الأمر؟ في الوقت ده صباح أكدت ليهم بإنها واثقة من كل كلمة هي بتقولها وإن مريم صعبانة عليها، وبقالها يومين من وقت اكتشاف الجريمة وهي متأكدة إن زوجها هو اللي ارتكب الجريمة، ولكنها ما كانتش حابة إنها تروح تبلغ عنه، وبسبب إنها كانت شايفة إن مريم سيدة محترمة وإن أولادها مؤدبين وما كانوش يستحقوا أبدا النهاية دي. قررت إنها تروح لمركز الشرطة وتدلي بكل الأقوال اللي عندها. أفراد الشرطة طرحوا على صباح السؤال هي ليه متأكدة إن زوجها هو اللي ارتكب الجريمة، وهنا قالت لهم إن طول الوقت زوجها كان بيبص لمريم بنظرات فيها شيء من الإعجاب، بل إنه كان بيحاول إنه يتقرب منها أكتر من مرة، وإن هي بنفسها متأكدة إن مريم كانت بتصده وكانت بتمتنع عن الاختلاط معاه. لما سألها أفراد الشرطة هي عايشة فين هي وزوجها قالت إنها عايشة في نفس البناية السكنية اللي فيها مريم، وإنها ساكنة في الشقة اللي موجودة في الطابق العلوي لمريم مباشرة. وقالت إن زوجها دي مش أول مرة يحاول إنه يتقرب فيها من سيدات أو إنه يدخل في علاقات نسائية، هو كان ليه علاقات متعددة وإن الأمر ده وكأنه طبع بيجري في دمه. أفراد الشرطة في الوقت قالوا لها كل الكلام اللي انتي بتقوليه ده مش دليل أبدا إن هو اللي ارتكب الجريمة، لأن الاتهام اللي انتي بتوجهيه لزوجك اتهام خطير جدا. في الوقت ده صباح بدأت إنها تشرح ليهم إن في الليلة السابقة قبل اكتشاف الجريمة إن زوجها رجع للبيت في ساعات متأخرة من الليل وكان واضح عليه الارتباك وإنه مش حابب يتكلم معاها، وإنها لما كانت بتتكلم معاه كان بيزعق لها وبيطلب منها إنها تدخل تنام فورا. هي ما كانتش فاهمة إيه اللي بيحصل ولكنها اتضايقت من الطريقة اللي كان بيتكلم بيها، وعلشان كده دخلت لغرفتها علشان تنام. ولما صحيت في الصباح تاني يوم واكتشفت الجريمة كانت مشتبهة بقوة إن هو اللي ارتكب الجريمة، وخاصة لما سمعت بعض الأقاويل بأن أفراد الشرطة في أثناء فحصهم لشقة مريم لقوا إن ما كانش فيه أي بصمات في المكان. أفراد الشرطة سألوها طب وإيه اللي مخليكي مشتبهة بزوجك من فكرة إن مفيش بصمات في المكان؟ قالت لهم إن زوجها كان بيقود دراجة نارية وإنه كان متعود دايما كل ما بيبقى في الخارج على دراجته النارية بيلبس قفازات مصنوعة من الجلد في إيديه، وكان اشتباهها بإن زوجها دخل لشقة مريم في أثناء الليل وحاول إنه يعتدي عليها. ولما ابنها صحي من النوم وحاول يدافع عن أمه في الوقت ده ربطهم هما الاتنين وقرر إنه ينهي حياتهم. الاحتمالية اللي كانت بتقولها صباح لأفراد الشرطة خلتهم بالفعل يكونوا متشككين في زوجها سعيد، لأن زي ما قلت لكم في البداية إن ما كانش فيه آثار اقتحام على الباب، بمعنى إن وارد إن يكون سعيد راح في أثناء الليل خبط على الباب ومريم فتحت له، وفي الوقت ده بدأ إنه يهاجمها ودخل البيت بالقوة علشان يحاول يعتدي عليها. وابنها صحي من النوم في أثناء الموقف حاول إنه يدافع عن أمه، وهنا سعيد قرر إنه ينهي حياتهم لأنهم بكل تأكيد اتعرفوا عليه وهيفضحوا أمره. وكمان تقرير الطب الشرعي كان بيقول إن مريم وابنها تم إنهاء حياتهم ما بين الساعة 3 الفجر للساعة 5 الفجر، والتوقيت اللي كانت صباح بتقول إن زوجها رجع فيه للبيت كان تقريبا وقت مقارب للوقت اللي حصلت فيه الجريمة. على أي حال أفراد الشرطة في الوقت ده ما كانش معاهم أي دليل يقدروا يتوصلوا منه للجاني، والبلاغ اللي كانت بتقدمه صباح ضد زوجها كان بلاغ خطير جدا لازم أفراد الشرطة يتتبعوه. راحوا لبيتها وألقوا بالقبض على زوجها سعيد. في الوقت ده عرفوا إنه بيعمل ككهربائي وإنه عايش في نفس البناية السكنية اللي عايشة فيها مريم، وإنه كان ساكن في الشقة دي قبل انتقال مريم ليها. ولما بدأ أفراد الشرطة يحققوا معاه كان بينكر صلته تماما بالموضوع،
وكان بيقول إن زوجته مشتبهة فيه بشكل خاطئ وإنه مرتكبش أي جريمة وملوش أي علاقة بالموضوع. في الوقت اللي أفراد الشرطة كانوا بيجروا فيه بعض التحريات عن سعيد علشان يعرفوا أبعاد حياته وهل الكلام اللي زوجته بتقوله بإنه كان بيتعرض للسيدات بصورة مبالغ فيها في السابق أقوال حقيقية ولا إنها بتدعي عليه بالباطل. في الوقت ده اتأكدوا من إن سعيد كان مكروه جدا في المنطقة، هو ما كانش حرفيا أي حد بيطيقه وخاصة السيدات، واللي قالوا إنه كان بيتعرض لهم أكتر من مرة بطريقة مبالغ فيها، وأكتر من مرة دخل في مشاكل مع أزواجهم بسبب الطريقة اللي كان بيتعامل بيها مع سيدات المنطقة، حتى إن زوجته في أكتر من مرة اتخانقت معاه بسبب إنها شافته وهو بيبص على مريم وكان بيعمل نفسه مشغول وإنه بيصلح الدراجة النارية الخاصة بيه وهو راكنها قدام البيت، وإن مريم بنفسها لما كانت بتشوفه واقف في الشارع أو بتلمحه في أي مكان كانت فورا بتختفي من قدامه. ولما واجهوا سعيد بأقوال الجيران عنه وإن هم كلهم بالكامل مشتبهين مع زوجته ضده بإن هو اللي أنهى حياة مريم وابنها، قال لهم في الوقت ده أنا ما عملتش أي شيء وفضل يقسم ليهم. وفي الوقت ده قالوا له طب قول لنا أنت كنت فين في الليلة السابقة قبل ارتكاب الجريمة، وإمتى رجعت البيت، وإيه الأحداث اللي تمت بالظبط وإنت في الخارج، وليه كنت راجع للبيت وإنت مرتبك على حد أقوال زوجتك. سعيد في الوقت ده قال لأفراد الشرطة إنه خرج من البيت بعد ما تناول وجبة الإفطار مع أولاده، وكان المفروض إنه هيقابل واحد صديقه علشان يروحوا في عمل في شقة من الشقق في مدينة بدر. راحوا وانتهوا من عملهم وبعد كده راحوا قعدوا في قهوة ودخنوا هما الاتنين سيجارة حشيش. صرح لأفراد الشرطة إنه كان راجع ومرتبك وما كانش عايز زوجته تتكلم معاه وكان بيطلب منها إنها تدخل تنام لأن حصل مشكلة في السابق وزوجته اكتشفت إنه بيتعاطى المخدرات، وعملت قعدة كبيرة وقعدت فيها أهله، وتعهد في الوقت ده سعيد قدامهم إنه مش هيتناول أي مخدرات مرة تانية. وفكرة إن زوجته صباح تعرف إنه تعاطى المخدرات مرة تانية هيورطه في أزمة وفي مشكلة وهيطلعه قدام الناس اللي تعهد قدامهم بإنه صغير ومش قد كلمته، وعلشان كده هو ما كانش عايزها تتكلم معاه علشان ما تكتشفش الأمر. في الوقت ده أفراد الشرطة سألوه طب ومين صديقك اللي انت كنت معاه؟ قال لهم إن صديقه ده اسمه صالح وإن هما الاتنين بيعملوا في نفس المجال، ولما طلبوا منه رقم تليفون صالح علشان يتأكدوا من صحة أقواله بالفعل سعيد مدهم برقم تليفونه. ولكن أفراد الشرطة لما كانوا بيتصلوا بصالح على مدار 3 أيام كاملين اكتشفوا إن رقم صالح كان مقفول، ومهما حاولوا إنهم يتصلوا بيه ما كانوش قادرين يتواصلوا معاه. وفي الوقت ده كانوا متشككين من إن سعيد ما بيقولهمش الحقيقة، وعلشان كده قرروا إنهم يتحفظوا عليه في مركز الشرطة لحد ما صديقه صالح يظهر ويقدروا يتأكدوا منه هل سعيد بيقول لهم الحقيقة ولا لأ. وبعد ال3 أيام تليفون صالح اتفتح بالفعل، وفي الوقت ده تواصل معاه أفراد الشرطة وطلبوا منه إنه يحضر فورا علشان يتم التحقيق معاه. زي ما قلت لكم إن صالح كان قافل تليفونه لأنه كان مسافر البلد لأنه كان بيعايد مع أسرته هناك، وبعد مرور 3 أيام العيد فتح تليفونه. ولما راح لمركز الشرطة وسألوه هل هو وسعيد كانوا موجودين مع بعض في اليوم اللي حصلت فيه أحداث الواقعة، أكد ليهم صالح إن بالفعل هما الاتنين اتقابلوا بعد ما تناول وجبة الإفطار مع أسرته في يوم الواقعة، وبعد كده راحوا في شقة كانوا بيعملوا فيها بعض الأعمال في مدينة بدر، ومن بعدها راحوا وقعدوا على القهوة وفي حدود الساعة 2 بعد نص الليل افترقوا هما الاتنين. وقال صالح إنه ساب سعيد قدام القهوة وكان متجه لبيته، وصالح كمان رجع لبيته. أفراد الشرطة لما فحصوا سجلات الهاتف لصالح لأنهم كانوا مشتبهين بأنه ممكن يكون متورط في الجريمة وإن هو وسعيد راحوا لبيت مريم علشان يعتدوا عليها وهما الاتنين اللي أنهوا حياتها، اتأكدوا من خلال إشارة تليفون صالح بأنه ما كانش موجود في المنطقة اللي فيها بيت مريم وإنه كان في منطقة بعيد عنها تماما. ولكن المشكلة اللي كانت بتواجه أفراد الشرطة لما فحصوا إشارة تليفون سعيد بأن إشارة تليفونه كانت بتدل إنه في نفس البيت بما إنه ساكن في الطابق العلوي لمريم مباشرة، وكانوا في الوقت ده ابتدوا يتأكدوا بعض الشيء من إن ممكن سعيد ما يكونش هو اللي أنهى حياتها وإنه بالفعل بيقول الحقيقة، لأن سعيد في خلال التحقيق معاه اعترف على نفسه بأنه بيتعاطى المخدرات، اعترف إنه بيعاكس السيدات، بيدخل معاهم في علاقات، ولكن كان بيأكد إنه ملوش أي علاقة باللي حصل لمريم. وهنا أفراد الشرطة طلبوا منه إنه يفتكر أي تفصيلة. زوجته كانت بتقول إنها دخلت علشان تنام وسابته في صالة البيت، هل هو سمع أي صوت، أي حركة، أي شخص غريب دخل البيت؟ وهنا سعيد قال لهم إنه في حدود الساعة 3 ونص الفجر هو بالفعل سمع بعض الأصوات اللي كانت جاية من الطابق العلوي، وكانت الأصوات دي على حد وصفه عبارة عن دبدبة.
لما سألوه هو ليه ما اشتبهش في الأمر من البداية، قال لهم إنه كان بيعتقد إن الأطفال بتلعب، أو إنه ممكن تكون في بعض القطط بتتخانق مع بعض على السلم، وإنه ما التفتش للأمر نهائيا. وفكرة إنهم كانوا بيحاولوا يخلوه يتذكر الأحداث هي اللي خلت الأمر ده يخطر على باله. أفراد الشرطة كان عندهم شعور داخلي بإن سعيد بالفعل مش متورط في الأمر، ولكن فضلوا متحفظين عليه لحد ما يثبتوا إنه ملوش علاقة بالموضوع. وراحوا مرة تانية للمنطقة السكنية اللي كانت عايشة فيها مريم وأولادها. بدأوا إنهم يسألوا الجيران مين أكتر شخص في بيت مريم كان بيتعامل مع المحيطين بيه. وهنا قالوا لهم إن أكتر شخص كان بيتعامل مع المحيطين بيه هو ابنها الكبير موسى، بحكم إن هو اللي كان بينزل يلعب مع بعض الأولاد من المنطقة. وكمان زي ما قلت لكم إنه كان بيبيع بعض من المخبوزات والحلويات اللي كانت أمه بتصنعها في البيت. بدأوا إنهم يدوروا على الأولاد اللي كانوا بيتعاملوا مع موسى، ويسألوهم لو هو قال لهم أي شيء أو هم لاحظوا أي شيء قبل ما تتم الجريمة. وكل الأولاد اللي كانوا موجودين في المنطقة دلوا على ولد واللي كان من نفس عمر موسى، وكان اسمه عمر، وكان عمره في وقت أحداث الواقع 12 سنة. بدأ أفراد الشرطة إنهم يتكلموا مع عمر ويسألوه لو كان شاف أي شخص غريب في المنطقة، أو إن موسى قال له إن في شخص بيهدده هو وأمه في السابق. عمر قال لهم إن عمر ما موسى اتكلم معاه في أمور مشابهة، ولكن صرح ليهم إن قبل الواقعة بحوالي يومين، في اليوم ده موسى قال له إنه مش هيقدر ينزل يلعب معاه، لأنه من المفروض أمه عندها طلبية مطلوبة منها لبعض المخبوزات والحلويات علشان حفلة، وإنه لازم يقعد معاها علشان يساعدها في إعدادها. وفي اليوم ده موسى منزلش يلعب مع عمر. ولكن عمر قال لأفراد الشرطة إن في اليوم ده وصل للمنطقة اللي كانوا عايشين فيها شخصين، وكانوا بيسألوا في الوقت ده عن بيت سيدة اسمها مريم الصباغ، وإنها سورية الجنسية. قال إن لما وصلوا الكلام والشخصين دول كانوا بيسألوه لو هو ليه أي علاقة بمريم أو بابنها، قال لهم إن بالفعل موسى ابن مريم بيكون صديق ليه، ولكنه منزلش يلعب معاه النهاردة. ولما سألوه هم عايشين في أي شقة، شاور لهم عمر على الشقة اللي كانت عايشة فيها مريم مع ابنها، وقال إن بعد كده الشخصين دول مشيوا وهو ما يعرفش هم اتجهوا لفين. ولكن عمر قال لأفراد الشرطة تفصيلة واللي كانت مهمة جدا. قال لهم في الوقت ده إن الأشخاص اللي كانوا بيتكلموا معاه كانوا بيتكلموا زيهم زي المصريين، ولكن كان واضح عليهم إن لهجتهم مش زي اللهجة اللي هو بيتكلم بيها. ولما سألوه أنت تقصد إيه؟ قال لهم إن من الواضح كده إن هم من الصعيد. أفراد الشرطة لما سمعوا التفصيلة دي من عمر، وفكرة إن الولد ترجم الموضوع بعقله بإنهم بيتكلموا بلهجة وكأنهم من أهل الصعيد، قالوا إنه ممكن الشخصين دول كانوا سوريين الجنسية هم كمان، وكانوا بيتكلموا باللهجة المصرية. وللسبب ده عمر حس إنهم بيتكلموا بلهجة صعيدية لأن طريقتهم ولهجتهم كانت غريبة عليه. في الوقت ده أفراد الشرطة وهم بيفحصوا المكان لقوا إن في واحد من الجيران مثبت كاميرا مراقبة في البلكونة الخاصة بشقته. كاميرا المراقبة دي ما كانتش بتكشف مدخل البيت اللي فيه شقة مريم، ولكنها كانت بتكشف المدخل للمنطقة اللي كان فيها البناية السكنية. بمعنى إن أي شخص هيدخل للمنطقة كاميرات المراقبة هترصده. طلبوا من صاحب البيت إنه يسلمهم تفريغ لكاميرات المراقبة، وبالفعل هو كان متعاون معاهم جدا. ولما بدأوا إنهم يفحصوا كاميرات المراقبة، وتحديدا في اليوم اللي عمر صديق موسى ابن مريم قال لهم إن في أشخاص وصلوا وكانوا بيسألوا عن بيت مريم وابنها موسى، في الوقت ده شافوا شخصين كانوا واقفين مع عمر نفسه وهما بيتكلموا معاه. وهنا اتأكدوا من صحة أقوال عمر، وإن الكلام اللي كان بيقوله ما كانش اختلاق من عقله. ولكن الشخصين دول بعد ما سابوا عمر راحوا وركبوا في عربية. كاميرات المراقبة كانت جودتها ممتازة لدرجة إنها وضحت لأفراد الشرطة بعد ما كبروا الصورة الأرقام للوحة المعدنية للعربية. لما بدأوا إنهم يفحصوا أرقام اللوحة المعدنية علشان يعرفوا مين صاحبها، قدروا إنهم يتوصلوا إن العربية مسجلة باسم شخص اسمه نذير، وإنه عمره 35 سنة، وإنه بالفعل سوري الجنسية. ولكن الأمر الصادم بالنسبة لأفراد الشرطة لما توصلوا لاسم نذير، نذير كان اسمه نذير الصباغ، وده نفس لقب مريم. بمعنى إن الشخصين اللي وصلوا للبيت كانوا من عيلة مريم، وإن صاحب العربية اللي كان بيسأل على شقتها هي وابنها كان أخوها نذير. ومن خلال فحص جواز السفر الخاص بنذير أخو مريم، قدر يتوصل أفراد الشرطة إنه مقيم في مدينة 6 أكتوبر. في الوقت ده وصلوا للمكان اللي هو مقيم فيه، لقوه كان قاعد في البيت بصورة طبيعية تماما، وكان في نفس الوقت قاعد معاه واحد من إخواته واللي كان اسمه نعيم، وعمره في وقت أحداث الواقع 36 سنة. ألقوا بالقبض عليهم هما الاتنين وأخدوهم لمركز الشرطة، لأن أفراد الشرطة
كانوا مشتبهين إن نعيم هو الشخص التاني اللي ظهر في خلال كاميرات المراقبة. بمجرد ما أخدوهم وبدأوا التحقيق معاهم، هم ما أنكروش أي شيء وصرحوا لأفراد الشرطة إن بالفعل هما الاتنين اللي أنهوا حياة مريم وابنها. ولما سألوهم عن السبب والدافع، قالوا إنهم كانوا بيغسلوا عارهم، وبدأوا في الوقت ده إنهم يسردوا التفاصيل الكاملة عن إنهم إزاي وصلوا لمريم وقدروا يتعرفوا إنها موجودة في مصر، وقرروا في الوقت ده إنهم يروحوا لشقتها علشان ينهوا حياتها وحياة ابنها. أفراد الشرطة لما طرحوا السؤال على نزير ونعيم هم قدروا يتوصلوا لمكان مريم إزاي، قالوا لهم إن قبل الواقع بحوالي 4 أيام وصل صديق ليهم، واللي كان يعرفهم من وهم في سن صغير، وكان عارف مريم كويس جدا وعارف شكلها. الصديق ده قال لهم إن مريم كانت في منطقة مدينة نصر لأنها كانت بتشتري بعض السلع من محل مخصص لخامات الحلويات والمخبوزات، وفي الوقت ده هو شافها بالصدفة البحتة. ولما اشتبه إن هي، قرر في الوقت ده إنه يتتبعها. فضل ماشي وراها وهي بتركب في المواصلات هي وابنها، واتأكد من المكان اللي هي وصلت ليه، ولكنه ما دخلش لحد المنطقة اللي طلعت فيها في بنايتها السكنية. هو وصل للمنطقة وبعد كده أخد بعضه ورجع لنزير والنعيم وبلغهم بكل التفاصيل دي. أفراد الشرطة لما سألوهم صديقهم ده اسمه إيه، قالوا إن صديقهم ده اسمه مصطفى. ولما سألوا نزير ونعيم هل هو متأكد من إن دي مريم أختهم، قال لهم في الوقت ده إنه مشتبه فيها بنسبة كبيرة جدا، وإنه يقدر يدلهم على المكان وهم يروحوا يتأكدوا بنفسهم. نزير ونعيم قالوا إنهم وصلوا للمنطقة اللي دلهم عليها مصطفى قبل الواقعة بيومين، وبدأوا إنهم يسألوا في المنطقة عن سيدة سورية اسمها مريم وعندها ابن. وفي الوقت ده في ولد من الأولاد اللي كانوا بيلعبوا في الشارع قال لهم إن بالفعل ابن مريم، واللي في الوقت ده عرفوا إن مريم سمت ابنها على اسم أبوهم وإنه اسمه موسى، ولكن الأمر ده كان لا يعنيهم على الإطلاق. دلهم في الوقت ده على الشقة اللي عايشة فيها مريم مع ابنها موسى. نزير ونعيم قالوا إنهم أخدوا بعضهم ومشيوا من المنطقة وقعدوا يتشاوروا مع بعض علشان يشوفوا هم هيعملوا إيه. تواصلوا مع إخواتهم في سوريا وعرضوا عليهم الأمر، وفي الوقت ده إخوات مريم ال7 حكموا عليها بالإعدام، وطلبوا من إخواتها اللي موجودين في مصر إنهم يروحوا لبيتها وينهوا حياتها هي وابنها علشان يتخلصوا من العار اللي ألحقته بيهم. ولما سألهم أفراد الشرطة طب انتوا ليه ما عملتوش الأمور دي كلها لما كانت مريم في سوريا وعايشة مع زوجها، قالوا لهم في الوقت ده إن أبوهم منعهم وطلب منهم إنهم يوعدوه بإنهم مش هيقربوا لأختهم ولا لزوجها بأي سوء، واكتفى فقط بإنه أنهى علاقته بيها، وقال إنه مش حابب إنه يتواصل معاها مرة تانية. ولكن إخوات مريم كانوا بيقولوا لأفراد الشرطة إن أبوهم بعد زواج مريم بحوالي 3 سنوات توفى، وبالرغم من إن وفاته كانت وفاة طبيعية إلا إنهم فضلوا محملين مريم الذنب بإنها بالعار اللي ألحقته بأبوهم هي اللي تسببت في وفاته. نعيم ونزير قالوا لأفراد الشرطة إنهم وصلوا لبيت مريم في حدود الساعة 3:30 الفجر. خبطوا على الباب، ولما مريم فتحت الباب وشافت إخواتها واقفين قدامها رحبت بيهم ودخلتهم لجوه البيت. كانت سعيدة جدا، وكانت بتقول لهم قد إيه إنها كانت تعبانة في حياتها هي وأولادها، وإن أخيرا هيجتمع شملها بيهم، وإنها مبسوطة إنها شافتهم واطمنت عليهم. ولكن نزير ونعيم قالوا في الوقت ده إنهم بدأوا يعتدوا عليها بالضرب. كل واحد فيهم كان بيأكد إن مريم ولا كانت بتصرخ ولا بتحاول تستنجد بأي حد، هي كل اللي كانت بتعمله كانت بتطلب منهم إنهم يستهدوا بالله ويحاولوا إنهم يتفهموا الموقف وينسوا الماضي تماما ويفكروا فيها على إنها أختهم اللي من لحمهم ودمهم. فأثناء ما النقاش كان داير ما بين مريم وما بين إخواتها نزير ونعيم، في الوقت ده ابنها موسى صحي من نومه وكان بيحاول إنه يدافع عن أمه، ونزير ونعيم بدأوا إنهم يحاولوا يعتدوا عليه بالضرب. مريم في الوقت ده كانت بتحاول إنها ترمي بجسمها فوق موسى علشان تمنع إخواتها من إنهم يعتدوا عليه بالضرب، وده بيفسر الآثار للضرب اللي كانت على ذراعين مريم من الخلف، واللي اتفسرت بتقرير الطب الشرعي بإنها كانت آثار مقاومة. نزير ونعيم قالوا إنهم لما كانوا بيشدوا مريم علشان تبعد عن ابنها ويفصلوهم عن بعض وهما الاتنين كانوا متشبثين ببعض بقوة، بدأت ملابسها إنها تتمزق من عليها، وده وضح لأفراد الشرطة إن الأمر ما كانش أمر اعتداء. في الوقت اللي نزير ونعيم كانوا بيحاولوا إنهم يسحبوا أختهم، هم اللي تسببوا في تمزيق ملابسها. بعد كده جابوا كرسيين كانوا موجودين في صالة البيت وربطوا مريم وربطوا ابنها، وبدون أي رحمة ولا أي شفقة ولا حتى أي التفات لتوسلات مريم في إنهم يرحموها ويرحموا ابنها، قرروا في الوقت ده إنهم ينهوا حياتهم هما الاتنين. وبالفعل هو ده اللي حصل. صدمة نزير ونعيم في الوقت ده كانت بإن مريم ما أنجبتش ابنها موسى فقط. مصطفى صديقهم لما راح ليهم وقال لهم إنه شاف مريم مع ابنها،
هما كانوا بيعتقدوا إن مريم أنجبت ولد واحد، وعلشان كده قرروا إنهم ينهوا حياتهم هما الاتنين وبكده يكونوا تخلصوا منها تماما. وما كانش عندهم فكرة بوجود أبناء مريم التانيين، واللي زي ما قلت لكم اسمهم هارون ونجاة. ولو كانوا يعرفوا بوجودهم بكل تأكيد ما كانوش هيرحموهم هما كمان، وكانوا هيتجهوا ليهم وهينهوا حياتهم. من خلال الاعترافات اللي قدمها نزير ونعيم وإنهم دلوا كمان على صديقهم مصطفى، الشرطة راحوا وألقوا بالقبض عليه، وبدأ يتم توجيه الاتهام لنزير ونعيم بالقتل العمد والمصطفى بالتحريض على القتل، لأنه لما دل على المكان اللي كانت موجودة فيه مريم وأولادها بكل تأكيد هو كان عارف النتيجة، وكان عارف إخواتها هيعملوا معاها إيه كويس جدا. وبالرغم من كل ده هو راح وقال لهم على مكانها بدون ما يفكر في العواقب، وده بيخليه إنه محرض على القتل. والقانون في مصر بيقول إن المحرض على القتل زيه زي القاتل بالظبط. نزير ونعيم ومصطفى بما إنهم ارتكبوا الجريمة على أرض مصر فتم محاكمتهم جوه مصر، وبدأت محاكمتهم من منتصف سنة 2019 وتم الحكم عليهم هم الثلاثة بالإعدام في منتصف سنة 2020. وفي سنة 2021 تم تنفيذ الحكم عليهم بالفعل، وطبعا تم تبرئة ساحة سعيد الكهربائي اللي ما كانش ليه أي علاقة بالموضوع. ولكن لو ما كانش أفراد الشرطة توصلوا للتفاصيل اللي بتبرأ ساحته كان باحتمالية كبيرة جدا هو اللي يشيل الشيلة. مش معروف هل هو استمر في زواجه مع زوجته بعد ما قدمت بلاغ ضده، ولكن على أي حال الموقف اللي اتحط فيه هيخليه بعد كده يفكر مليون مرة قبل ما يحط في دماغه إنه يتعرض لأي سيدة بأي طريقة غير لائقة. بكل أسف إخوات مريم ما رحموهاش ولا رحموا أولادها، وكان كل تركيزهم إنهم ينتقموا منها، برغم من إن على حد أقوالهم أبوهم قال لهم إنهم يسيبوها في حالها وإنهم يبعدوا عنها وما يأذوهاش بأي شكل. هما مش بس كانوا مقررين إنهم ينهوا حياة مريم، هم كانوا عاوزين يقضوا على نسلها هي وعمار دفعة واحدة. ولو كان عندهم علم بأن مريم أنجبت أولاد تانيين ما كانوش هيتأخروا عن إنهاء حياتهم. المرعب في الأمر اعترافات نزير ونعيم بأنهم اتناقشوا مع إخواتهم المتبقيين والسبعة اجتمعوا على إن يتم إنهاء حياة مريم وابنها. الفكرة في حد ذاتها مفيش عقل يقدر يستوعبها. أليس منكم رجل رشيد؟ مفيش واحد منهم طلع وقال يا جماعة اللي احنا بنعمله ده جنان وخلونا نسيب أختنا في حالها؟ أو الأفضل بكتير إنهم يتقربوا من أختهم ويحتووها ويحتووا أولادها ويعتبروهم زي أولادهم؟ كل الأمور دي ما خطرتش في عقلهم بكل أسف، وكانوا شايفين إن الحل الوحيد علشان يتخلصوا من العار اللي ألحقته بيهم مريم بسبب زواجها من عمار بإنهم ينهوا حياتها وحياة ابنها. الحاجة إجلال حاولت مرارا وتكرارا إنها تتبنى هارون ونجاة أبناء مريم، ولكن بكل أسف القانون بما إنها تجاوزت ال60 سنة ما بيتيحش ليها الفرصة إنها تتبنى أي أطفال. والحقيقة إني ما عنديش أي فكرة أولاد مريم المتبقيين هارون ونجاة إيه مصيرهم بعد ما تم إنهاء حياة أمهم. بكل أسف إخوات مريم الغل والحقد عمى عينيهم، وابتدوا إنهم بدل ما يشوفوها أختهم الصغيرة اللي كانت مدللة في فترة من الفترات في حياتهم كانوا شايفينها وكأنها عدو ليهم، وكانوا مش هيقدروا إنهم يتخلصوا من الأحقاد اللي في قلبهم إلا بإنهاء حياة مريم. وبكده نكون وصلنا لنهاية حكايتنا. بشكركم جدا على المشاهدة. لو بتحبوا النوع ده من المحتوى ما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد، وتستنوني كل يوم سبت واثنين وأربع وحكاية جديدة. سلام.